Bon, مرحبا بك. سؤالنا, est-ce que يكفيك ال salaire تاعك باش تجوز شهر هاني؟ Impossible يكفيك. تقدر يخلص في journée, يقدر يخلص في نهار. ما 4 ملايين ولا 3 ملايين ولا 15 مليون في الجزائر كيف كيف. 100,000 والو في النهار, ومليون والو في النهار, و5 ملايين والو في النهار. شحال زعما تقدر يخصوا لك زعما par exemple هكذايا باش تقدر تعيش؟ في الشهر واحد ل 15 20. 20 مليون باش تعيش à l'aise هاني؟ ما تعيش هاني, ما دير والو ولا غير ما تاكل بيتزا وكالانطيطا, ما تاكلش زعما les sandwichs. صح, شحال انت شحال راك تصرف؟ في النهار كل مرة كيفاه، مرة minimum كاع يتك 100,000 minimum. هادي سماك نهار ما يكون كاين والو، ما ندير والو، سماك 100,000. ونهار تصرف قادر تصرف 5 ملايين، قادر 4 ملايين، قادر 3 ملايين، على حساب كل مرة وكيفاش. شوفي، en toute franchise، الحالة اللي عايشين فيها دوك elle n'est pas normale. لازم لك un salaire تاع 10 millions وما نعرف، فهمتي؟ Tout est cher, tout، الخضره، la viande، كلش، الحوايج تاع الدراري، كلش. قلنا شحال راك تصرف نتايا في الشهر؟ شوفي، تاع 200 في النهار تروح، ما كاش 200 في النهار تروح ولا غتروح. خبز، حليب، هذه منها ياك تعرفي وتي تشوفي بعينك وما تاكليش ولا كيفاه. ربي ما قطعش علينا رحمه ربي تاعو، هي بس حنا المعيشة elle est chère, elle est chère. واش نقول لك اختي، ما يكفيش ما يكفيش، راكي تعرفي حال الجزائر، ما تكفيش. دوك واحد يخدم تلقاه يخدم زعما يخدم شحال، يخدم شهر complet يعطيلو 3 ملايين 4، واش راح يدير بها؟ كلش غالي، ما دير له والو. اختي، انا واحد نكذب عليك ما نخدمش، انا والله ما نخدم. انا صح يبانوا لي شحال من خطره هكذا يبينوا لي خدمة منا، زعما صحابي كاينه خدمة رايحين مروح منا، ما نحبش نروح اختي، والله ما نحب. نقول له انا نسقسيه على الخلاص، يقول لي 3.5 ملايين. واش ندير بها انا؟ انا الريع عاقل في الدار، يعطوا لي 2 ملايين، واش ندير بها؟ يا ما نخدمش يا من الاخر يا. Par exemple شحال انت تصرف في الشهر؟ شحال نصرف في الشهر؟ شحال نصرف؟ بالك واحد الربعة خمسة هكذا، هذه تسمى بلا خدمة. الحمد لله يا ربي، كما يقولوا الحمد لله، شغل رزق تاع ربي هذا، ماشي زعما شطارة ولا زعما عفسه توفرت في الجزائر، parce que ما توفرش الناس كامل. الحمد لله، كما يقولوا الانسان عندي محلات هكذا، ماشي محلات تجاريه، محلات كما يقولوا كراجات، des dépôts كاريهم، normal تسمى عندي مدخل. زعما الشهرية هذيك اللي تجيك تاكلها complet في شهر؟ ما نلمسهمش هذوك دراهم كامل، هذوك خبي فيهم ان شاء الله كي نتزوج لولادي غدوه ما غدوه. parce que كيما انا كيما يقولوا خلى لي بابا الله يرحمه، وجدي خلى البابا، وبابا جدي خلى لوليدو، ماذا بيا انا نخلي وانا نصرف من الخدمة تاعي. نخدم في ياسير، نخدم inDrive، naviguer. كي تعرفي احنا رجال ما عندناش دخل ثابت، نشري نبيع تليفونات. كان عندي حانوت تاع حوايج، دوكا غلقته، راني داير غير في la page، parce que la page مشات لي خير من حانوت. الحمد لله يا ربي، تسمع انتيك naviguer كي تعرفي. الله يحفظك.